بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الطريقة لعلاج السعال أو الكحة المزمنة بطريقة جدا سهلة وبطريقة جدا طبيعية وآمنة وتفيد كل الناس، يعني سواء الحوامل أو غيرهم. الطريقة جدا سهلة، عبارة عن حبة ثمر من الشلغم، شايفينها دائرية تقريبا، تكون يعني بحيث انها تقعد على الجلاس أو الكوب. راح نبدأ بالبداية. بسم الله. راح نقطع مقطع دائري من تحت، تقريبا دائري، وهذه تصير منطقة التقطير اللي تحت، وبعد شوية راح تعرفون بالشرح. ونفتح فتحة من فوق، بسم الله، مثل الحفرة الصغيرة، أو نسميها بالكويتي الكانة، مثل كوينة شي صغيرة، ما تكون كبيرة وعميقة وايد. تقريبا شايفين شبه دائرة صغيرة أو حفرة صغيرة داخلها، وراح نقعدها على الجلاس أو على الاستكانة أو على الكوب. ويفضل أن ناخذ عسل يعني بنوعية طيبة، يعني إن أمكن. وراح نقطر العسل أو نخليه بالحفرة هذه، مثل ما انتم شايفين. راح ينزل العسل ويترس لي تقريبا الحفرة. وإن شاء الله تعالى طبعا راح نبيت الشغلة هذه، أو نبيت حبة الشلغم لباكر الصبح، ونخليها بمكان آمن، يعني مسكر ما يحوش هواء أو غبار أو حشرات أو أي شيء. ونخليها لباكر الصبح، وبإذن الله تعالى راح تشوفون فيها نوع من التقطير، أو مزيج من العسل وماي حبة الشلغم. وينشرب هذا الخليط على الريج في ثاني يوم، وهو يعني بعد ما تنتج حبة الشلغم هذا الخليط، نشربه إن شاء الله تعالى على الريج، وبإذن واحد أحد إن شاء الله راح يكون فعال ومفيد جدا وللسعال المزمن وللكحة والشغلات اللي يتعب منها البني آدم في الصدر. ورب العالمين هو الشافي المعافي، والله يشفيكم كلكم وما تشوفون شر.